اتخيني خي صلاح. اتخيني خي صلاح. اتشتمت يا صلاح. انا هجيب لك حاجه. اتشتمت في بيتهم يا صلاح. مين اتخينه في القعده كلها غير ميرفت؟ لحظه يا جماعه. انت كمان لا. يا ست ميرفت. يا ست ميرفت. اقعد اقعد اتكلم عدل. لا. يا شباب. في حدود في الكلام. خي اسمعني شوي بالتعبير اللبناني. تخيني مش مثل ما انتم فهمتوها. تخيني يعني بمعنى كبيره. كبيره يا بنت. ده انت مش تخينه يا بنت. ده انت تخينه وكبيره. كبيره تخينه وكبيره. انت 18 سنه. استني يا بنت. هي بنت كبيره. لا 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 انا مش انا بقى. انا هجيب لكم عيله الصوت. لا لا معلش. انا كبيره يا صلاح. لا بالك يا عمي. طول بالك. في حدود. طول بالك يا صلاح. طول بالك. مراتي تهاني. والله العظيم يا لك بيقصد يعني انت واحده برنس. لازمك تلحقها. والله بيقول برنس هيك قصده. برنس؟ ايوه. طب ما يقول برنس. وبعدين هي ذكر عشان يقول برنس يقول لا انا برنس. هي برنسيس.